بكم البنات. اليوم جديد وفيديو جديد. اليوم غنشارك معكم البنات واحد ال masque top، masque اللي غيصفي لك البشرة ديالك، غيعطيك نضاره، غيحفز لك الكولاجين في البشرة ديالك، غادي يقضيك على التجاعيد، التصبغات، غادي ينقي لك البشرة وغيفتح لك البشرة ديالك بزاف ديال الدرجات. ها انتم كما كتشاهدوا ما شاء الله ما شاء الله، شوفوا اللمعة اللي بالماسكات اللي كنشارك معكم، وهانتم النتيجة كتكون امامكم. ويلا نشوفوا. قبل ما نبداو، اللهم صل وبارك عليك يا رسول الله وعلى اله واصحابه اجمعين، ولا حول ولا قوة الا بالله. عندي البنات الكركدي. الكركدي البنات راه معروف بالفوائد المتعددة للوجه. البنات راه كيعمل كمضاد الاكسدة، كيحارب الشيخوخة، كيحفز انتاج الكولاجين، كيشد لنا البشرة وكيقلل التجاعيد وكيرطب لنا البشرة ديالنا. هانتوما كما كتشاهدوا زيد شوية ديال الكركديه ودرتو في الماء عادي ديال الصنبور او روبيني، وكيفتحها، وكما كنقولوا كمنظف طبيعي، يعني كنعملوه كغسول طبيعي للبشره ديالنا. هانتوما كما كتشاهدوا. من بعد انا جبت هنايا اناء اللي درت فيه كاس ديال الماء، وغادي ندير فيه جوج معالق كبار ديال النشا الذرة او المايزينا اللي غادي نخلطها مزيان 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 بالمعلقه صغيرة باش ما تكتليش هاد الماسك. البنات جربوا لهاد الماسكات هادو، راه تيعطيو نتيجة بحال الوصفة البنات اللي شاركت معكم ديال النزلات ديال البرد ديال الحمص، راه كتجيكم شي حاجة بسيطة وما كتعطيوهاش اهمية، ولكن كتكون عندها فوائد كثيرة. والله البنات انا من الناس اللي كتكون عندي حساسية وشربت داك الحمص راه ما بقيتش كنكحب. جربوا البنات الوصفات اللي كنشارك معكم. هانتوما من بعد ما خلطت انا الكاسرونه، انا وضعتها فوق النار، غير عقاد لي شوية الكريمة ديالي وغادي نحيدها. البنات جربوا الماسكات. ها هو دا الكريم ديالي فاش عقاد، غادي نحطو على جنب وغادي ندوز لداك الكركادي اللي غادي نصفيه بطبيعة الحال. هانتوما كما كتشاهدوا دابا طلق ما شاء الله. راه تقدري تشري كما كنقولوا كريم كيكون غالي بالاشهارات، بقوة الاشهارات اللي كيديروا الناس، ولكن راه ما كتعطيك حتى شي جدوى، ما كتعطيك حتى شي فائدة. وتقدري ديري ماسك طبيعي والله العظيم كتشوفي اللمعة وكتكون النظرة. هانتوما البنات انا راه غير الماسكات اللي كندير معكم هما اللي كنديرهم على اليدين ديالي والوجه، والله الا كاين فرق وفرق كبير بزاف. جربوا. هانتوما ديك الكريمة من بعد ما عقدات ليا، انا درت هنايا الماء ديال الكركدي اللي غنخلطو هنايا البنات. هنا انا غادي نجيب داك الخلاط ديال اليد هو اللي غادي يرد ليا الكريمة، غيعقدها ليا. هانتوما كما كتشاهدوا. وغادي نزيد انا هاد الماء ديال الكركدي البنات راه غادي نديرو كامل، يعني راه غير دابا في التصوير مع غير بيد وحده كنصور. هنا هاد الكمية ديال الماء ديال الكركدي راه درتها كاملة، وغنخلطو مزيان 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 حتى يتجانس ليا مزيان. هانتوما كما كتشاهدوا البنات هنايا راه تخلط مزيان. وغادي نزيد معلقه ديال زيت الكوك اللي راه معروف، هذا كيرطب كيدير لنا بزاف ديال الفوائد للبشره ديالنا. زيت الكوك البنات راه مهم للبشره. هنا غادي نخلط مزيان حتى يذوب ليا داك زيت الكوك اللي كيقضي لنا على التجاعيد، كيعطينا ترطيب للبشره ديالنا. هنايا هانتوما كما كتشاهدوا كندهن. انا راه فاش كنبقى ندير هاد الناس هاد الماسكات على اليدين وعلى الوجه راه كنستمتع معاكم، حيت شي حاجة اللي كديها وانتي ما خايفاش، شي حاجة خصوصا المراة الحاملة البنات. راه الناس راه باش كتعرفوا ان المواد الكيماوية اللي كنديروا راه غير صالحه، فاش كتكون المراة حامله ممنوع عليها دير شي حاجة، حيت ممكن تشوه الجنين او تسبب في اجهاض. هانتوما كما كتشاهدوا الوصفات الطبيعية كديريها سيداتي وانت مطمئنة. شوفوا ما شاء الله. جربوا لي هاد الماسكه البنات وبارطاجيوه، وما تنساوش ب like و partage، وما بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم.